السلام عليكم، كي دايرين المتتبعين ديالنا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم بخير على خير؟ كنتمنى هذا الفيديو ديالنا يلقاكم في احسن الاحوال. ايوا كيف ما كتشوفوا، اليوم ان شاء الله نهار جديد مع فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غندير لكم القرص تحت الطلب ديال المتتبعين. ايوا معايا مليكة كيف العاده، معنا مليكة هي اللي غادي تقدم لنا المقادير ان شاء الله ودير لنا طريقه وتورينا طريقه ديال التحضير. ايوا كي دايرة مليكة؟ لاباس حنان. لاباس عليك؟ بخير؟ عليك بخير. امورك هانيه؟ كي درتي مع الاحتفالات ديال المسيرة الخضراء؟ فرحنا الحمد لله ملي رجعت لنا الصحة وهذا. ايوا حيحتي، قالوا لي حيحتي في الاحتفالات، والحمد لله على كل حال. ايوا مليكة، ان شاء الله شنو غديري لنا اليوم؟ اليوم غندير لكم واحد الكرص اقتصادي، يعني ماشي داك الكرص اللي فيه زعما المقادير بزاف، هادو غير مقادير عاديين. اقتصاديين. اقتصاديين، وكيجي زوين، كيجي هشيش وخفيف. ايوا مزيان، حنا فين ما تكون شي حاجة اقتصادية ديريها للمتتبعين ديالنا. oui، وإلا بغاو ثاني اللي ماشي اقتصادي نديروه ليهم، حنا كلشي نديروه ليهم، حنا راه من الاشارة ديال المتتبعين. ايوا نبداو على بركة الله. شنو غتحتاجي مليكة في هذا الكرص؟ غنحتاجو ان شاء الله، غنحتاجو حبه حلاوة، وغنحتاجو النافع، وغنحتاجو جوج بيضات. غنستعملو غير الابيض ديالو والصفر غنخليوه للدهن. كما قلت لكم، البيض غنحتاجو غير الصفر الابيض، غنعجنو نديروه في العجينة. كنحتاجو الخميره، خميره العجينه، كنحتاجو الفانيليا، كنحتاجو الخماره ديال الحلوى، كنحتاجو شوية ديال الملحة، كنحتاجو بحال نص كاس ديال السنيده، المهم على حسب الذوق، وكاس ما عمرت ديال الزيت، وبطبيعة الحال الدقيق. ايوا نبداو على بركة الله. سمحي لي حنان، بغيت نقول لك الزنجلان هذا للتزيين. للتزيين. والماء غنعجنوهم حنا غير بالماء حيت قلنا اقتصاديين، فهمتي؟ كاينين اللي كنعجنوهم بالحليب وبالزبده. دابا حنا ان شاء الله نشاركوا معاهم اقتصاديين حتى المرة الجاية ونشاركوا معاهم. واللي هذا يقدر ثاني يقدروا يديروا فيهم مزهر ولا الروح ديال الزهر، غير انا ما كاينش عندي داكشي، علاش ما غاديش نديرو داكشي. المهم اللي عندي في الدار هو اللي غنخدم به. يلا مليكة نبداو على بركة الله. شنو غديري دابا؟ يلا على بركة الله. يلا مليكة، غديري دابا الماء واقيلا؟ ان شاء الله دابا غندير معكم الطريقة ان شاء الله. المهم كنديروا على قياس ديال الماء كما كتشوفوا. ايوا كنديروا الخميره، بسم الله. كنديروا السنيده، بسم الله. كنديروا فانيليا. عرفتي الا درتي فيهم الروح ديال الزهرة حنان كيجيو فني غزالين، واخا ما فيهمش الحليب، سمعتيني؟ كيجي المذاق ديالهم واعر، انا ضايقاهم. بسم الله. كنديروا شوية ديال حبه حلاوة، انا كتعجبني فيهم حيت تما كتلقى المذاق زوين. كنديروا شوية النافع، ايوا كنديروا الزيت، بسم الله، كاس لارب ديال الزيت. ايوا كما قلت لكم كنستعمل غير الابيض ديال البيض ياك، وتنخليو الصفر باش نزينو به، باش ندهنو به زعما. عفوا، كنعتذر من المتتبعين ديالنا. بسم الله. البيض ديال البيض هانتوما كيف ما كتشوفوا، جوج بيضات، انا درت الصفر وحدو والابيض بيتو، والملحه، بسم الله. بسم الله. تخلطي. هانتوما كيف ما كتشوفوا المتتبعين ديالنا، من بعد ما درنا كاع المقادير كنخلطوهم بحال هكا، بسم الله. هانتوما المتتبعين ديالنا كيف ما كتشوفوا المتتبعين ديالنا، من بعد ما درنا كاع المقادير كنبقاو نزيدو الدقيق بشوية بشوية. هانتوما قلتو الدقيق الابيض نقدروا نستغناو عليه ونديرو فرينه، سمعتينا حنان؟ ديري فرينه. نقدروا نديرو فرينه. ايوا ان شاء الله كيجيو غزالين، بسم الله. ان شاء الله. شي مرة نشاركوا معاهم الفرينة. ان شاء الله. اللي ما بغاش ال force يقدر يستعمل الفرينه. ايوا ان شاء الله. المتتبعه ديالنا اللي قالت بغات الكرص، حنا درناهم ليها، وان شاء الله واحد المتتبعه قالت بغات البغرير، كنواعدك ان شاء الله غندير لك البغرير. ان شاء الله. صافي كتبقاي تزيدي الخليط واقيلا بشوية بشوية حتى كيتجمع. صافي كتزيدي الخليط بشويه، كتزيدي الدقيق بشوية بشوية حتى كتجمع العجينه. المهم تنجمعها ان شاء الله وراه غنوريكم القوام ديالها. ايوا ان شاء الله. يلا تنرجعوا معاك منين تجمع العجينه. وقيلا تزيدي الخماره منين. هي من بعد ما خلطنا، باقي ما كملناهاش التخلاط، غير غنزيد دابا الخميره، خميره ديال الحلوى، ومن بعد غادي نزيد ليه عاوتاني الدقيق. بسم الله. مليكه. نعم. ساليتي جميع ديال العجينه؟ ساليت. المهم هانتوما المتتبعين ديالنا كتجي مرخوف، هانتوما شتي كتجي. هذا هو القوانين خاصها تكون فيه. هذا هو القوانين. هانتي. دابا غتخليها ترتاح. دابا غنغطيها وغادي نخليها حتى تخمر ياك. غندهن بعدا بالزيت، ندهن سميتها. ايوا دهني، غنشوفوا دهني باش يشوفوا المتتبعين. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات، من بعد ما دهنتها بالزيت ياك، كتشوفي حنان. اييه. ها هي دهنتها بالزيت وغنغطيها وغادي نخليها حتى تخمر، سمعتيني؟ ملي غادي نخمر غادي نخرج منها الهواء، فهمتي؟ غنخدمها واحد شوية وغنعاوتاني نديرها ونخليها عاوتاني تخمر واحد شوية. المهم حنا معاك خطوة بخطوة تتوري للمتتبعين. ان شاء الله بحول الله. يلا نتلاقاو من هنا شوية ان شاء الله. ايوا مليكة، خمرات لك العجينة ديالك؟ اييه اختي، حمرات لي العجينة ديالي، ها انت كيف كتشوفي شتيها. اييه. دابا غادي كما قلت لكم غادي نخرج منها الهواء. المهم كنحب ندير لها بحال هكا، كنبقى نخدم فيها بحال هكا بيديا، فهمتي؟ كنبقى ندير ليها هكا بيديا حتى كيخرج منها داك الهواء، عرفتي؟ فاش كتختمر الحاجة، عرفتي كي كتكون؟ صافي ملي كنخويها من سميتو، ها نتوما كتشوفوا كتبان لك دابا، شتي كي كتبان؟ كاين الفرق. كاين الفرق. ايوا عاوتاني غنغطيها المرة الثانية وغنخليها تتخمر ليا ياك. وعاد عاوتاني غندير لها نفس الطريقة اللي درت ليها دابا. صافي وغنقطعوها ان شاء الله. ايوا صافي تنعاودو نرجعو ثانية ان شاء الله. ايوا انتم المشاهدين بقاو معنا تتشوفوا الطريقة الثانية. ايوا مالك اش قلتي لي عندك شي وصفه اخرى ما علمتيناش؟ حنا كنصحابو عندك على الكرص، عندك وصفه اخرى بغات تشاركيها معنا؟ عندي شي مسمن. ايوا. عندي commande وقلت نشاركو مع المتتبعين ديالي ان شاء الله. ايوا شنو المسمن العادي؟ مسمن غير عادي. واخا، وشنو غتحتاجي في هاد المسمن مليكة؟ كنحتاجو الملحة. وكنحتاجو شوية ديال الخميره ديال العجينة، غير قبيصه. قبيصه. حيت مع الحال بارد باش يقرص. وكنحتاجو الفينة. ايوا بطبيعة الحال الزبدة والزيت. وشنو غديري دابا؟ دابا غادي ها انت عندي راه مغربل ياك، ها ال force مغربل، الفينو مغربل عفوا. غنزيد ال force بسم الله، بحال عندي نص كيلو ديال الفينو، كندير ليه ندير كيلو الا ربع ديال ال force. قلت لك حنان دابا هنا درنا الفينو وال force. دابا غتزيدي الخميره والملحه. غنزيد دابا الملحة، انا كما قلت لكم كندير على قياس، على عبار ايدي ديما انت الملحة كنديرها على عبار ايدي. بسم الله. والخميره كيف ما قلت لكم غير شوية، غير شوية قيط، حيت عا مع الحال بارد غير باش تعاوننا، شتي. صافي وغنعجنو بارد. دابا تجني. بسم الله. كتشوفوا دافي بطبيعة الحال، حيت الحال بارد نديرو الماء دافي. دابا غير غتجمعي العجينة مليكة. غير غنجمع العجينة صافي ونحطها ترتاح. يلاه نخليك تعجنيها ونرجعو نخدم دابا شوية ان شاء الله. ساليتي مليكة العجينة؟ ساليت، ها نتوما كما كتشوفوا هذا هو القوام ديالها. كما العاده غندهنوها بالزيت ونغطيوها papier fumé. ايوا على ما يرتاح لينا المسمن ديالنا، صوبت لينا خالتي واحد القهيوه بالعشوب كيتسموا افسكان. افسكان ياك مليكه؟ افسكان فيهم شويه ديال الزعتر ياك؟ الدرا والشيح والعرعار يلا. هادو كاملين. وهادشي هادوك زوينين البرد. هي ايوا خولينا شي كويس. واخا، مرحبا بك. كيبان واعرين. هاي هاي ما الريحه. يا سلام، واعره. ايوا المتتبعين غندوقهم ونرد عليكم الخبار، واخا انا راه فايت لي ضايقاهم شحال من مره، ما مره ما جوج. ايوا بالصحه والراحه، المره الجايه غادي نشاركوهم معكم ان شاء الله من يدين خالتي جميعه. ايوا بصحتك بصحتك مليكه. القرص ديالنا العجينه ديالنا خمرات. اييه، العجينه ديالنا خمرات. هانتوما شتي الا كدير الفقاعات تعرفوها. راها خمرات. المهم كندهنو ايدينا بشويه ديال الزيت وتنبداو نقطعوه بحال هكذا كما كتشوفوا. كنستفو البلاطه ديالنا. غير جربوها البنات، انا متاكده غيعجبكم حيت انا اقتصادي ما فيهش شي حاجه صعيبه ياك. والناس اللي جربوا ديك البطبوط وجربوا الحرشه، جربتوها وقلتوا لينا غير في الواتساب، ما قلتوش لينا في les commentaires. خاصكم تقولوها les commentaires، حيت les commentaires اللي اللي مهمين. اما الواتساب ماشي مهم، ماشي مشكله. لا مهم، ولكن غير يقولوا باش يشجعوا ناس اخرين انهم ي commenter. انهم يثقوا في الوصفه ديالك ويديروها. ايوا انا متاكده. حيت الوصفات اللي كديريهم راه ناجحين 100%. ايوا هي حاشمه، انت كما كتشوفي هذا حتى هو راه انا متاكده غادي ينجح معاكم حيت ساهل ماهي، ما فيهش شي حاجه كثيره. ما نبخلوش على المتتبعين ديالنا. يصلح للوليدات بحال هكايا. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا حتى بالفرينه، سمعتيني حنان؟ اييه. اللي ما باغيش الفورص يستعمل فرينه حتى هي كيجي بها مزيان. ان شاء الله. واللي بغاه نجربوا معكم معاه الفرينه يقولها لينا في ال commentaire. صافي ان شاء الله نجربوا معاهم حتى فرينه. ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا دابا ملي قطعنا العجينه ديالنا غنخليوها ترتاح. دابا ملي كتخلي ترتاح ولا عاد ديري الدهنيه بالبيض ياك؟ دابا غير شويه يرتاح غنقرصو واحد شويه ياك؟ نقرصو واحد شويه وندهنوه بالبيض ونديرو ليه الزنجلان صافي ونخليوه يخمر عاد ندخلوه نطيبوه ان شاء الله. واخا. ها انتم المتتبعين ديالنا من بعد ما ارتاح واحد شويه كنضغطوا عليه بحال هكا كما كتشوفوا، غير كنضغطوا عليه شويه، كنضغطوا عليه واحد شويه. ايوا صافي من بعد ما كنضغطوا عليه كيف ما كتشوفوا بحال هكا كنخليوه يخمر، كندهنوه بالصفار ديال البيض ها هو كيف ما كتشوفوا معايا، وكنديروا ليه الزنجلان. ودابا من بعد ما ضغطناه غندهنوه بالبيض كيف ما كتشوفوا. المتتبعين ديالنا دهنوه من الاحسن دهنوه قبل ما يخمر، حيت باش الا طلع، حيت الا خمر ودهنتوه غادي يتفصل العجين، غتفصل لكم. اللهم دهنوه قبل. وعاد باش دابا كديري الجنجلان مليكه. دابا كنديرو الجنجلان ديالنا. التزيين. اللي بغا يدير السنيده، اللي بغا يدير اللي بغا يدير السنيده واللي بغا يدير الجنجلان. اللي بغا يدير اللوز effilé، حتى اللوز effilé كيجي زوين. كل واحد اللي التزيين كتبقى اختياري، اللي بغا شي حاجه كتعجبو يديرها. مليكه طلقات لينا العجينه. اييه حنان، بعد ما طلقات لينا العجينة ديالنا كيف ما كتشوفوا، العجينة ديال المسمن كما قلت لكم، هذا غير واحد ال commande ديال واحد السيده، وقلت نشاركوا مع المتتبعين ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا، ايوا ومن بعد كنقطعوها. هانتوما المتتبعين ديالنا، غنديرو مسمن مربع، ما غنديروش الملاوي. ديك المرة شاركت معكم الملاوي، ودابا غنشارك معكم المسمن ان شاء الله، ونوريكم كيفاش كندير ليه باش كيجي كما قلت لكم على شكل ورده. عقلت فاش قلت لكم نوريكم اللي كنا كنديروه على شكل ورده، وكان عقلتي حنان؟ اييه عقلتي. كيجي على شكل وريده وكندهنو بالزبده والعسل، يا سلام. ايوا الله يجازيكم بخير الا ما commentaire زوين و j'aime. يلا صاحبك كتقولي ملي ما تعاونوا معانا. راه يتعامل الفاميله ديالنا راه لا. غتعاون. شكرا بزاف، شكرا التعاليق ديالكم، وشكرا التشجيعات ديالكم والدعم ديالكم، الله يجازيكم بالخير. كل شيء من مراكش حتى لاكادير، حتى العيون. طنجة الكبيرة. من طنجة للكويرة، اللي كيعرفنا واللي ما كيعرفناش كنشكرهم بزاف بزاف. ايوا كنبقاو غاديين بحال هكا على هاد الطريقة كما كتشوفي. انا ما كرهتش ندير معاكم كلشي نديرو معاكم، سمعتوني؟ وان شاء الله بشوية بشويه، راه حنا دابا راه غاديين بشوية بشويه، راه شوية بشويه. ها العائلة ديالتنا غدا وكتكبر، بدينا بوالو، دابا تبارك الله راه عندنا شوية ديال ان شاء الله، الحمد لله. متتبعين. شكرا لله. ايوا حنا مزربانين فين. وداك الشيء اللي كاين، حنا بغينا غير تولفونا ونولفوكم يعني بغينا غير تكبر العائلة ديالنا، فهمتي؟ والانسان هادشي راه كيصاوبو في محله، وداك الشيء علاش قلنا نشاركو معكم. ان شاء الله من هنا ان شاء الله بحول الله رمضان لا بقينا حيين غتشوفوا شي حاجة. رمضان وداك شكل اخر المتتبعين، الله العظيم شي حاجة اللي غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله. يعجبكم الجو معنا في رمضان. فيديوهات ان شاء الله ديال رمضان اللي غنشاركو معكم غادي يعجبوكم ان شاء الله. ومن بعد ما قطعنا العجينة ديالنا ورتاحت شوية، كنديرو الزيت وكنديرو الزبدة والخميره ديال الحلوى، كنخلطوها معاها صافي. ايوا كنطلقوا بالزيت وعاد كنديرو الزبدة. بسم الله على بركة الله. كيف ما كتشوفوا ندهنو سطح العمل. تنورقو السمنة ديالنا، فهمتي كما كتشوفي حنان ياك؟ تنورقو العجينة ديالنا بحال هكا كما كتشوفي، وكنهزو شوية ديال الزبدة، الخليط اللي درنا ديال الزبدة كندهنو بيها. ايوا هادشي اللي كاين، سمحوا لينا بزاف بزاف الا كان الصوت ماشي هو هذاك. ايوا هذا هو المسمن ديالنا، كنغرقوه ندهنوه. ايوا سكتي حنان، ما عجبكش المسمنات ديالنا؟ وتي كنبغيو نقولوا لك واش عجبونا ولا ما عجبوناش، تيوجدوا. انت يا حنان كما كتشوفي كنقرصوا المسمنه ديالتنا، كنضربوا الجنب بزاف، سمعتيني؟ كنضربوا الجناب ومن بعد كندير غير كان. ها انت كما كتشوفي. اختي. ها انتم كما كتشوفوا كيجي المسمن ديالنا حامل، شتي؟ تبارك الله عليك، كاينه المعنى. كاينه. كاينه لاله مليكه. الله يلاه الصحة وكيتنفخ تبارك الله. كيجي مروش. وما فيهش الزيت بزاف، راه كيجي ناشف. باينة فيه. شتي؟ باينة فيه تبارك الله، ما فيهش الزيت. ماشي هذاك النوع اللي كنفرش المقله بالزيت ولا حتى كنحط مسمينه صافي، تنبقى ندير فيها صافي. ايوا الله يعطيك الصحة مليكه، نتلاقاو من بعد ملي تكملي ان شاء الله. ايوا خوتي المتتبعين ديالنا، ها هو المسمن بعد ما وجد، وها هو القرص ديالنا حتى هو وجد، والخبز راه حتى هو صوباتو، ولكن ما شاركناش معكم باش ما يجيش الفيديو شوية طويل، ولكن مرة اخرى ان شاء الله راه غادي نشاركوه معكم. ايوا مليكه الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة. بصحتك بصحتك، هادشي كيبان هو هذاك. الصحة والراحة. حتى القرص راه قلت لكم، الا بغيتو ديروا ليه الجنجله من الفوق، الا بغيتو ديروا ليه السنيبه ولا اللوز effilé، سمعتيني؟ هيا كنتي درتي شي وحدين بالسكر ولكن ما بانوش ليا هنايا، فين هما؟ ها هما. ديري نشاركو مع المتتبعين ديالنا. هاري هاري. ها نتوما. هانتوما المتتبعين، هادو بالسكر ما باينينش مزيان، وريهم ليهم وريهم. ها نتوما شتي كي كيجيو. ها نتوما قطع شي وحيده. اي ضروري. شتو كي دايرين من داخل؟ ها نتوما شتو كي دايرين؟ مبشبشين. الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة. والمسمن تا هما هو كيف ما كتشوفوا. شتو كي داير مسمن، الله يعطيك الصحة مليكة، هادشي مزيان عندك. ها نتوما كي كيجي مسمن، كيجي مورق. شتي كي كيجي تحل المسمنة بحال الوردة. شتي كي كيجي مورق حنان. الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك. هذا هو المسمن ديالنا ديال اليوم. هذا هو الخبز ديالنا. ايوا خوتي العزاز، ها نتوما كيف ما كتشوفوا، هذه هي الطابله ديالنا ديال اليوم. عجنت لينا ملكه المخبوزات، جميع انواع المخبوزات. حيت هذيك السيدة اللي كانت طلبت منا القرص. متتبعه طلبت منا القرص. عطينا دابا القرص اقتصادي، يعني ما عطيناش داك القرص اللي خصو مثلا العجانه وخصو الزبدة وخصو، فهمتيني؟ يعني هذا يمكن ليها تستعمله غير في هذا ديال زعما ساهل، ما فيش مقادير بزاف، ما فيش صعوبات، فهمتي؟ اي والله يعطيك الصحة مليكه. غتسالي يسالي الفيديو ديالنا ديال اليوم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. ايوا هنا نقول لكم تهلاو في راسكم، وكيف ما العادة ما تنساوناش من الدعم، التعليق، لايكات ديالكم وال partage باش يوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من الناس. ايوا مليكه نقول لك بسلامه. يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. واللي بغى شي حاجة ان شاء الله يقولها لنا في التعاليق. التعاليق. نتمنى من الله نكونوا خفاف على قلوبكم. يلا بسلامه ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. بسلامه.